نعمل هلا دكتور انس؟ So اليوم رح نكون عم نعمل skin booster. ال skin booster هي عبارة عن pure hyaluronic acid non cross linked، يعني رح يعطينا نضاره، رح يعطيني deep hydration، ترطيب للوجه. بتحس من بعد ال booster اللي بنعملها بنحس في glow، éclat كثير حلو بالوجه، وهيك الوجه بيبقى مرتاح، حتى الريد الصغار بيخفوا. بلانش، شو حاسه؟ شكة صغيرة وبس هياها. أنا عم بتأمل النتيجة، ناطرة النتيجة. هيدي كل قد ايه بيعملوها دكتور؟ هيدي بنقدر نعملها كل ما يكون في حاجة. بتختلف من حدا لحدا حسب قد ايه عم تعرض للشمس، قد ايه ما عم نشرب مي، قد ايه الجسم بيكون بحاجة انه يعني الوجه تعبان او مرتاح. هلا ال product بيمشي لحاله بالوجه؟ هو ال product هيدا acide hyaluronique اللي هو بحب المي. So بيشرب مي وبيحسن، يعني هو لحاله رح يعطيني ال effet. Okay. اول مرة بتعملي ابره نضاره؟ شجعني. في اي وجع؟ لا، يعني نكزة الإبرة. نكزة الإبرة بس. هلا بتغنيك عن انك تروح تشتري كثير كريمات غالية، لا؟ ايه بتحسي، اكيد بتحسي بالفرق. هلا حاسة بالشد. ايه هلا بعد حتى يومين ثلاثة بتشوفي ان شاء الله فرق اكثر واكثر. ينعمل لها جلسة ثانية دكتور؟ إذا في حاجة حسب ال case، يعني نحن بنرجع بنشوفها وبنقرر.